بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. قال المصنف رحمه الله: ومعنى حرمة الاكتساب حرمة النقل والانتقال بقصد ترتب الأثر المحرم. في هذه العبارة يشرع المصنف في بيان المراد من الحرمة التكليفية للاكتساب والحرمة الوضعية. أي حينما نقول إن الاكتساب حرام تكليفا أو إن الاكتساب حرام وضعا، فما هو المراد من الحرمة الوضعية للاكتساب، وما هو المراد من الحرمة التكليفية للاكتساب؟ أما المراد من الحرمة التكليفية، يعني ما معنى أن الاكتساب حرام تكليفا؟ يقول الشيخ: المقصود من الحرمة التكليفية هي حرمة النقل والانتقال بقصد ترتب الأثر المحرم. أي أنهما، يعني البائع والمشتري أو البائع، إذا قصد ترتيب الأثر المحرم فهذه ايش راح تصير؟ حرمة تكليفية. أي أن الحرمة التكليفية مقيدة بقيد. ما هو هذا القيد؟ هو أن يقصد ترتيب الأثر المحرم، ولازم ذلك ومعنى ذلك أنه لو لم يقصد الأثر المحرم وإنما قصد الأثر المحلل فهنا توجد حرمة تكليفية أو لا توجد؟ لا توجد حرمة تكليفية. إذن على رأي الشيخ الأنصاري قدس سره أن الحرمة التكليفية مقيدة ومشروطة بمن؟ بقصد الأثر المحرم، ترتيب الأثر المحرم. وإلا لو قصد الأثر المحلل فلا توجد حرمة تكليفية. ومن هنا استشكلوا على الشيخ الأنصاري بأن إضافة هذا القيد وهو قصد ترتيب الأثر المحرم خلاف إطلاقات أدلة التحريم، فإن أدلة التحريم مطلقة ولم تقيد بقصد الأثر المحرم. يعني حينما نأتي إلى حرمة بيع الخمر، أدلة حرمة بيع الخمر تحرم بيع الخمر مطلقا سواء قصدت الأثر المحرم أم لم تقصد الأثر المحرم. فأدلة التحريم للخمر والميتة والدم وغيرها مطلقة. يعني شنو مطلقة؟ يعني لم يذكر فيها هذا القيد أنه شنو؟ قصد الأثر المحرم. فيا أيها الشيخ، من أين جئت بهذا القيد؟ هذا القيد خلاف الإطلاقات. يعني الحرمة التكليفية لابد أن تصير حرمة النقل والانتقال سواء قصد الأثر المحرم أو لم يقصد الأثر المحرم، لأن الأدلة مطلقة. فما هو الداعي إلى هذا التقييد؟ بعبارة أخرى، التقييد يحتاج إلى دليل ولا يحتاج إلى دليل؟ يحتاج إلى دليل. فما هو دليلك أيها الشيخ على هذا القيد الزائد؟ أنه بشرط
بقصد ترتيب الأثر المحرم. يقول الشيخ الأنصاري: أنا أعترف وأقر بأن الأدلة مطلقة ولا يوجد فيها ذلك القيد. أدلة التحريم لا يوجد فيها ما لو قصد الأثر المحرم، ولكن يدعي الشيخ الأنصاري قدس سره بأن هذه الأدلة المطلقة، عليكم السلام، بأن هذه الأدلة المطلقة منصرفة. صحيح هي فيها إطلاق، لكن إطلاقها منصرف علما إلى حالة ما لو قصد الأثر المحرم. يعني صحيح هذا القيد لم يذكر، الأدلة مطلقة، ولكنها تنصرف إلى هذه الحالة بالخصوص، يا حالة ما لو قصد الأثر المحرم. فدليل الشيخ الأنصاري قدس سره على هذا القيد الزائد هو شنو؟ هو الانصراف، أن إطلاقات أدلة التحريم منصرفة إلى ما لو قصد الأثر المحرم. ومن هنا ناقشوا، قالوا ما معنى هذا الانصراف؟ وهذا طبعا يترك للدراسات الأوسع. ناقشوا في هذا الانصراف، لأن الانصراف إما على غلبة الوجود وإما لغلبة أو كثرة الاستعمال، فأي القسمين هو هذا؟ وفيه نقاش لا داعي لذكره على مستوى المكاسب المحرمة. إذا كانت أدلة التحريم منصرفة إلى حالة ما لو قصد الأثر المحرم، فهذا يعني أن البائع لو باع الخمر وقصد الأثر المحلل فبيعه حلال أو حرام؟ فبيعه على كلام الشيخ الأنصاري حلال ولا إشكال فيه، لأن أدلة التحريم غير شاملة لهذا المورد. يا مورد ما لو قصد الأثر المحلل. لماذا؟ لأنها منصرفة علما إلى صورة ما لو قصد الأثر المحرم. فإذا بيع هذه الأمور بقصد الأثر المحلل لا إشكال فيه. نعم، الشيخ الأنصاري يستدرك، نعم قد تثبت الحرمة بعنوان آخر. شلون يعني؟ يقول: لو باع المكلف هذا الشيء بقصد الأثر المحرم فبيعه شنو؟ محرم لا إشكال في ذلك. أما لو باع ذلك الشيء بقصد الأثر المحلل فقلنا شنو؟ أدلة التحريم غير شاملة لأنها منصرفة، ولكن قد يقع في الحرام من جهة أخرى وهي جهة التشريع. يقول الشيخ: إلا من جهة التشريع، والتشريع معناه إدخال ما ليس في الشرع فيه. يعني مسألة لم يذكرها الشارع أنت تنسبها علما إلى الشارع، لا علم لك بتلك المسألة، لا علم لك بأنها صدرت من الشارع ثم تنسبها علما إلى الشارع. فيقول الشيخ: إن الذي يقصد الأثر المحلل ويأتي بالمعاملة على أنها حلال هذا يعتبر مشرعا. لماذا يعتبر مشرعا؟ لأنه لم تثبت لديه الحلية. هاي نقطة دقيقة شوية. شلون لم تثبت لديه الحلية؟ يعني غاية ما قلناه بأن أدلة التحريم غير شاملة لهذا المورد، ولكن هل يوجد دليل على حليته أو لا يوجد دليل على حليته؟ هذا بحث آخر بعد. يعني عدم شمول
أدلة التحريم لهذا المورد لا يعني أن هذا المورد حلال. فإذا جاء به المكلف بنية الحلية ايش راح يعتبر؟ راح يعتبر مشرع، والتشريع حرام. إذن غاية ما تفيده إطلاقات أدلة التحريم بعد انصرافها، غاية ما تفيده شنو؟ أنه لو قصد الأثر المحلل فشنو؟ هاي الأدلة ما الحرمة غير شاملة لهذه الصورة، ولكن لا يعني أنها حلال، بحيث لو جاء بها المكلف بقصد الحلية ونسب الحلية إلى الشارع فهذه النسبة تكون تشريعا محرمة، فيحصل على الإثم وعلى الحرمة التكليفية لا من قبل أدلة التحريم، وإنما من قبل من؟ من قبل التشريع المحرم. لحد الآن كلام واضح إن شاء الله. قد يقال حتى من هذه الجهة لا توجد حرمة، يعني من هذه الجهة؟ من جهة التشريع. قد يقال حتى من جهة التشريع لا حرمة على من باع الخمر وقصد الأثر المحلل، حتى من جهة التشريع لا توجد حرمة. لماذا؟ لأن التشريع لا يصدق إلا إذا لم يكن هناك دليل على الحلية. إذا أكو دليل على الحلية يصدق التشريع المحرم أو لا يصدق؟ لا يصدق التشريع فيما لو لم يكن هناك دليل على الحلية. أما لو وجد دليل على الحلية وأوقع المكلف المعاملة بقصد الحلية فيعتبر تشريعا أو لا يعتبر تشريعا؟ لا يعتبر. وفي موردنا يوجد دليل على الحلية فلا تشريع. توضيح ذلك يقول هذا المورد، يعني ما لو قصد الأثر المحلل، هل هو مشمول بأدلة التحريم أو ليس مشمولا بأدلة التحريم؟ قلنا منصرفة، ليس مشمولا. فبعد انصراف أدلة التحريم عنه يكون مشمولا بالعمومات الفوقانية للحلية، كقوله تعالى أوفوا بالعقود. فإن أوفوا بالعقود صحيح ليس ناظرا إلى خصوص موردنا، ولكنه دليل عام ينطبق على كل مورد لم تثبت حرمته. أوفوا بالعقود يعني شنو؟ يعني كل مورد من البيع لم تثبت حرمته فأوفوا به، يعني لا إشكال فيه وهو جائز. وموردنا من يا موارد؟ من الموارد التي لم تثبت حرمتها، فيكون مشمولا بمن؟ بأوفوا بالعقود. فالمكلف لو جاء بالمعاملة وقصد الأثر المحلل يعتبر مشرع أو لا يعتبر مشرعا؟ لا يعتبر مشرعا، لأن هذا المورد قد ثبتت حليته بالعمومات كقوله تعالى أوفوا بالعقود. فكيف يقول الشيخ الأنصاري يحصل على الحرمة من حيث التشريع؟ حتى من حيث التشريع لا يحصل على الحرمة. الجواب نجيب عن هذا الكلام نقول لا، إن هذا المورد ليس مشمولا بمن؟ بالعمومات الفوقانية. لماذا؟ لأن فرض كلامنا نحن عن أي شيء نتكلم؟ نتكلم عن الأشياء التي حرم الشارع منافعها الظاهرة والشائعة. أما منافعها المحللة
فهي شنو؟ فهي منفعة نادرة كالخمر. الآن الخمر ضربنا مثال للخمر. الخمر منفعته الشائعة والظاهرة هي شنو؟ محرمة. نعم له بعض المنافع النادرة المحللة. فموردنا فيما لو قصد المنفعة المحللة النادرة. زين، قد واحد يقول فليكن منفعة محللة نادرة، ليش ما مشمول بأوفوا بالعقود؟ الجواب: إن هذه المنفعة المحللة إذا كانت نادرة كما هو حسب فرض مسألتنا فإن العقلاء لا يرون لها مالية. المنفعة النادرة لا مالية لها في نظر العقلاء، ولذلك لا يقدمون على إجراء المعاوضة على شنو؟ على منفعة نادرة. ليش لا يجرون المعاملة على منفعة نادرة؟ لأن المنفعة النادرة لا مالية لها، فكيف يبذلون المال في قبالها؟ هي أصلا لا مالية لها. فإذا كانت لا مالية لها في نظر العقلاء فلا تكون مشمولة بقوله تعالى أوفوا بالعقود. لماذا؟ لأن أوفوا بالعقود ناظرة إلى الأمور المالية التي لها مالية. أما لو قصد المنفعة المحللة النادرة فهي لا مالية لها، وإذا كانت لا مالية لها فمشمولة بأوفوا بالعقود أو ليست مشمولة؟ ليست مشمولة. إذا كانت ليست مشمولة فأكو دليل على حليتها أو لا يوجد دليل على حليتها؟ لا يوجد دليل على حليتها. إذن لو أوقعها المكلف بقصد الحلية ارتكب حرمة أو لم يرتكب حرمة؟ ارتكب حرمة. من يا جهة؟ من جهة التشريع. إذن الكلام الصحيح هو كلام الشيخ الأنصاري، ولا يمكن تصحيح المعاملة بالعمومات الفوقانية. خلاصة الكلام: الشيخ الأنصاري يقول: الحرمة التكليفية هي حرمة النقل والانتقال بقصد ترتيب الأثر المحرم. ما هو الدليل على ذلك القيد؟ انصراف عمومات أو إطلاقات أدلة التحريم. يعني لو قصد الأثر المحلل فلا حرمة عليه من جهة هذه الأدلة، وإنما الحرمة عليه من جهة التشريع المحرم. هذا بالنسبة لمن؟ للحرمة التكليفية. أما الحرمة الوضعية، الحرمة الوضعية من الواضح أن المقصود من الحرمة الوضعية هي شنو؟ بطلان المعاملة وعدم حصول النقل والانتقال. فحينما نقول هذا البيع حرام وضعا، يعني شنو؟ يعني هذا البيع فاسد وباطل ولا يترتب عليه الأثر ولا النقل ولا الانتقال. هذا هو المقصود بالحرمة الوضعية. ولكن المسألة الجديرة بالبحث هنا، المسألة الجديرة بالبحث هنا هو أنه هل توجد ملازمة بين الحرمتين أو لا توجد ملازمة بين الحرمتين؟ يا حرمة ويا حرمة، الحرمة التكليفية والحرمة الوضعية، هل توجد بينهما ملازمة؟ كلما وجدت الحرمة التكليفية وجدت الوضعية أو لا توجد بينهما ملازمة؟ هذا بحث أصولي تقدم عليكم في علم الأصول، وهو أن النهي هل يستلزم البطلان أو لا يستلزم البطلان. البطلان يعني الحرمة الوضعية.
قلنا هناك في الأصول بأنه نفرق بين العبادات والمعاملات. أما في العبادات فحرمة العبادة تلازم شنو؟ بطلانها. لماذا؟ لأن العبادة مشروطة بقصد القربة، فإذا كانت العبادة محرمة فلا يتأتى قصد القربة. أما في المعاملات إذا كانت المعاملة محرمة فهل يستلزم بطلانها أو لا يستلزم بطلانها؟ توجد 3 أقوال في المسألة. القول الأول هو ما ذهب إليه المشهور، حيث قال عليكم السلام ورحمة الله بأن النهي عن المعاملة يستلزم بطلانها. هذا الرأي الأول وهو رأي مشهور. الرأي الثاني وهو ما نسب إلى أبي حنيفة بأن النهي عن المعاملة يستلزم صحتها، مو يستلزم بطلانها، يستلزم صحتها. الرأي الثالث هو الحيادية، إن النهي عن المعاملة لا يستلزم صحتها ولا يستلزم بطلانها، بل إثبات البطلان يحتاج إلى دليل آخر. يعني نفس الحرمة التكليفية تقتضي البطلان على الرأي الثالث أو لا تقتضي البطلان؟ لا تقتضي البطلان، بل البطلان شو يراد له؟ يراد دليل. وهذا ما يختاره الشيخ الأنصاري. الشيخ الأنصاري من القائلين بالرأي الثالث، أي أن الحرمة التكليفية لا تستلزم البطلان، وإنما البطلان يراد له دليل آخر. إذا اتضح ذلك دليل؟ لا القول الأول ما يراد لك دليل بعد، بمجرد أن ينهى الشارع عن المعاملة فهي باطلة. أما هنا نقول لا، قد ينهى عنها وهي صحيحة وقد ينهى عنها وهي باطلة. ففي بعض الموارد تكون باطلة بحسب الدليل، وبعض الموارد تكون صحيحة. يعني مرات المعاملة حرام لكنها صحيحة. إذا اتضح ذلك نقول هنا في الحقيقة توجد لدينا 3 أمور. الأمر الأول، أرجو أن تنتقلون وياي خطوة خطوة لأن العبارات شوية متقنة ومختصرة. أولا عندنا حرمة تكليفية، هذا أولا. ثانيا عندنا حرمة وضعية. ثالثا عندنا حرمة أكل المال. البيع والشراء راح يستلزم تأخذ المال أنت من المشتري، فهنا عندنا حرمة أكل المال. الشيخ الأنصاري يقول حرمة المعاملة لا تستلزم بطلان المعاملة، ومن القائلين بعدم الاستلزام. أما حرمة أكل الثمن والمال، فحرمة أكل الثمن والمال هل هي حرمة تكليفية أم حرمة وضعية؟ شنو الصحيح؟ نقول هذا الثمن أكله حرام، فمن الواضح جدا أن الحرمة تكليفية. شنو يعني أكله باطل؟ شنو معنى؟ لا، الحرمة هنا تكليفية. يعني لو كانت المعاملة باطلة فهذا الثمن والمثمن لا يجوز أكله، لأنه أكل للمال بالباطل. فإذا حرمة أكل المال حرمة تكليفية،
زين فساد المعاملة حرمة وضعية. حرمة المعاملة الأولى حرمة تكليفية. نسأل الحرمة بلي يعني شو نقول؟ نقول لو كانت المعاملة فاسدة وباطلة هي حرمة، أما وضعية يعني بطلان. زين ماذا يترتب عليها؟ إذا فسدت المعاملة يجوز أن تتصرف في المال أو لا يجوز أن تتصرف؟ هاي حرمة التصرف في المال حرمة تكليفية ولا وضعية؟ وضعية تكليفية. لا يجوز أن تتصرف في المال حرمة، يعني إذا تصرفت تستحق الإثم والعقوبة يوم القيامة. حرمة أكل المال هل هي عين حرمة المعاملة أو حرمة المعاملة شيء وحرمة أكل المال شيء آخر؟ شيئان. يعني توجد لدينا حرمتان تكليفيتان. الحرمة التكليفية الأولى هي شنو؟ هي حرمة المعاملة، يعني يا أيها المكلف لا توقع البيع والشراء، هذا حرام، إذا أوقعت تستحق الإثم. وأما الحرمة الثانية التكليفية الثانية هي حرمة من؟ حرمة أكل المال، لأنه أكل للمال بالباطل. يتوسط فيما بينهما حرمة وضعية وهي بطلان المعاملة. السؤال هنا أن الحرمة التكليفية الثانية، حرمة التكليفية الثانية اللي شنو حرمة التكليفية الثانية؟ هي حرمة أكل المال. هل هي متفرعة على الحرمة التكليفية الأولى وهي حرمة المعاملة أو غير متفرعة؟ الجواب شنو؟ غير متفرعة. ليش غير متفرعة؟ لأنه قد تكون المعاملة حرام ونحكم بصحتها، فإذا كانت حراما وحكمنا بصحتها فالثمن شنو راح يصير؟ حلال أكله. لا توجد الحرمة التكليفية الثانية، لأن قلنا الحرمة التكليفية الأولى تستلزم البطلان أو لا تستلزم البطلان؟ الحرمة التكليفية الأولى لا تستلزم البطلان. خلينا نضرب لها مثال. البيع يوم الجمعة حرام تكليفا أو ليس حرام؟ حرام تكليفا. لكن إذا أوقعه المكلف صحيح. أكل الثمن والمثمن صحيح. فالحرمة التكليفية الثانية غير مترتبة على الحرمة يعني غير متلازمتين. يعني شنو غير متلازمتين؟ يعني قد توجد لدينا الحرمة التكليفية الأولى والحرمة التكليفية الثانية غير موجودة، والعكس صحيح. شنو يعني العكس صحيح؟ قد توجد الحرمة التكليفية الثانية ولكن الأولى غير موجودة. شنو مثالها؟ مثالها ما لو اشترطنا البيع في البيع البلوغ في المتبايعين. البلوغ في المتبايعين شرط في صحة البيع. زين لو جاء طفلان وأوقع البيع فالبيع صحيح له باطل؟ البيع باطل، لكنه حرام، يعني ارتكب حراما أو لم يرتكب حراما. إذن الحرمة التكليفية الأولى موجودة لو ما موجودة؟ ما موجودة. ولكن البيع صحيح لو باطل؟ باطل. إذن التصرف في الثمن حلال أو حرام؟ حرام. إذن الحرمة التكليفية الثانية وهي التصرف بالثمن موجودة، لكن الحرمة التكليفية الأولى وهي حرمة البيع غير موجودة. إذن أضرب لك مثال أدق من هذا حتى لا يقع الإشكال في هذا المثال. طبعا إذا واحد دز ابنه يشتري له، بعث ابنه يشتري له، فهل يجوز أن يتصرف بالثمن والمثمن؟ لكن إذا أشكلت على أجيب لك مثال ثاني. لو اشترطنا في البيع إيقاعه باللغة العربية، إذا واحد ألقى البيع بمن أوقعه بالفارسية أو بالإنجليزية فبيعه باطل أو صحيح؟ باطل. يجوز له أن يتصرف في الثمن والمثمن أو لا يجوز؟ لا يجوز، لكنه
أوقع حراما حينما أوقع البيع باللغة الفارسية لم يوقع حراما. فإذا لا يوجد تلازم بين الحرمتين. إذن الحرمة الثانية وهي حرمة أكل الثمن والمثمن غير متفرعة وغير ملازمة للحرمة الأولى. نعم الحرمة مطالب دقيقة، واحد ينتقل شوي عليكم السلام. نعم الحرمة التكليفية الثانية وهي حرمة أكل الثمن متفرعة على شنو؟ أحسنت، على الحرمة الوضعية، وهي على فساد البيع، وليست مترتبة على الحرمة التكليفية الأولى. هذا واضح إن شاء الله؟ إذا واضح نطبق هذه العبارة. قال الآن يبدأ ببيان الحرمة التكليفية ما معناها. يقول ومعنى حرمة الاكتساب، ضيف لها أنت تكليفا. شنو معنى حرمة الاكتساب تكليفا؟ حرمة النقل والانتقال، لكن مطلقا له بقيد. شنو هو القيد؟ بقصد ترتب الأثر المحرم. هذا القيد من أين جاء به الشيء؟ من الانصراف، وإلا فأدلة التحريم مطلقة ولا يوجد فيها هكذا قيد. زين، ماذا يترتب على ذلك؟ أنه لو قصد الأثر المحلل فأكو حرمة لو ماكو حرمة؟ لا توجد حرمة إلا من باب التشريع. زين، الآن الشيخ ينتقل إلى الحرمة الوضعية. الحرمة الوضعية شنو قلنا معناها؟ الفساد. زين، فساد المعاملة شو يترتب عليه؟ الحرمة التكليفية الثانية. الآن راح ينتقل للحرمة التكليفية الثانية. شوف الدقة بالعبارة. وأما حرمة أكل المال اللي هي حرمة الحرمة التكليفية الثانية فهي غير مترتبة على الحرمة التكليفية الأولى، وإنما مترتبة على شنو؟ على الحرمة الوضعية وهو فساد المعاملة. وأما حرمة أكل المال أي الحرمة التكليفية الثانية في مقابلها، أي في مقابل الحرمة التكليفية الأولى، فهو متفرعون. فهو المفروض يقول فهي متفرعة، يعني الحرمة التكليفية الثانية متفرعة على فساد البيع. أحسنت، يعني متفرع على الحرمة الوضعية. زين، شنو السبب أنه إذا فسد البيع لا يجوز أكل المال؟ لأنه أكل للمال بالباطل. يقول لأنه يعني هذا المال الثمن والمثمن مال الغير وقع في يده بلا سبب شرعي، فيكون أكلا للمال بالباطل، لأنه لم ينتقل إليه لا بهبة ولا بمعاملة صحيحة، أكلا للمال بالباطل. زين، وإن قلنا بعدم التحريم، العبارة شنو؟ يعني هذه الحرمة الثانية وهي حرمة أكل المال متفرعة على فساد المعاملة ولو لم نقل بالحرمة الأولى. يعني شنو؟ هنشوف العبارة. وإن قلنا بعدم التحريم، يا تحريم بعدم التحريم الأول وهو عدم تحريم المعاملة، يعني حتى لو كانت الحرمة التكليفية الأولى غير موجودة، فالحرمة التكليفية الثانية تكون موجودة بها صورة فيما لو كان البيع فاسدا. مثالها شنو؟ مثالها إيقاع العقد باللغة الفارسية، فإن الحرمة الثانية موجودة لكن الحرمة الأولى
غير موجودة. لذلك يقول وإن قلنا بعدم وجود الحرمة الأولى. شو يريد يقول لك بهاي العبارة؟ يريد يقول لك لا ملازمة بين الحرمة الثانية والحرمة الأولى، فقد توجد الحرمة الثانية والحرمة الأولى غير موجودة، وقد يوجد العكس، الحرمة الأولى موجودة ولكن الثانية غير موجودة. شنو مثاله؟ لو كان العقد محرما ولكنه وقع صحيحا فالحرمة الثانية غير موجودة، فلا ملازمة بين الحرمتين. نقطة. لأن ظاهرة، هنا رجع الشيخ إلى أصل المطلب، رجع إلى أصل المطلب. نسأل الشيخ الأنصاري من أين جئت بهذا القيد؟ حرمة النقل والانتقال بقصد الأثر المحرم. إطلاقات وأدلة التحريم عامة غير مقيدة، ليس فيها دليل على التقييد. الشيخ تجاوب يقول نعم هي مطلقة ولكن شنو جواب الشيخ؟ منصرفة إذا ما لو قصد الأثر المحرم، لأن ظاهر أدلة تحريم بيع مثل الخمر منصرف إلى ما لو أراد ترتيب الآثار المحرمة. يعني الدليل على هذا القيد الذي ذكره الشيخ الأنصاري هو شنو؟ هو الانصراف. أراد يعني ما لو قصد ترتيب الأثر المحرم. مقتضى كلام الشيخ الأنصاري أنه لو قصد الأثر المحلل فأكو حرمة لو ماكو حرمة؟ ماكو حرمة، لكن حرمة من جهة ثانية. أما لو قصد الأثر المحلل فلا دليل. شوف عبارة الشيخ وايد دقيقة، ما قال فلا حرمة، ما قال فلا حرمة، وإنما قال لا دليل على الحرمة. يعني هذه الأدلة ما شاملة لهذا المورد، منصرفة. أما هل هو حلال أو حرام بعد ما مذكور هذا الشيء. لذلك لو جئت به على أنه محلل يكون تشريعا محرما. لذلك يقول أما لو قصد الأثر المحلل فلا دليل على تحريم المعاملة شرعا من خلال هذه الأدلة، لأن الأدلة منصرفة، لكن من جهة ثانية إلا من حيث التشريع. فقد يقال بحرمة بيع الخمر للغرض المحلل، يقال بأنه حرام من يابا من باب التشريع، لأنه أدخل في الشرع ما ليس فيه، لأن الحلية ما تاسع عنده. أدلة التحريم منصرفة يعني ما شاملة، لكن هل هو حلال أو ليس بحلال هذا ما ثابت، ما زال ما ثابت، فكيف ينسبه إلى الشريعة المقدسة؟ طبعا احنا أجبنا بجواب ورددنا ذلك الجواب. شنو كان الجواب؟ العمومات العامة، ولكن قلنا شنو؟ أن العمومات العامة غير منطبقة في المقام، لأن الأثر المحلل هنا نادر لا مالية له، فغير مشمول بالعمومات الفوقانية. وكيف كان؟ فالاكتساب المحرم هذا قلنا قبل قليل، قلنا استشكلوا على هذا الانصراف، ولكن هذا بحث خارج عن محل كلامنا. أنه شنو هذا الانصراف؟ كثرة استعمال، كثرة وجود، لابد أن يبحث. وكيف كان؟ فالاكتساب المحرم أنواع نذكر كل منها في طي مسائل. الشيخ الأنصاري يقسم المكاسب المحرمة إلى أنواع 5. النوع الأول ما كان الاكتساب فيه محرما لأنه من الأعيان النجسة. ثانيا ما كان الاكتساب به محرما لحرمة ما يقصد به. ثالثا ما كان الاكتساب به محرما لأنه ما لا منفعة فيه، ما لا منفعة فيه. رابعا ما يحرم الاكتساب به لأنه محرم في نفسه كالغناء مثلا. خامسا ما يحرم الاكتساب به لأنه واجب على المكلف، إما وجوب عيني وإما وجوب كفائي. هذه 5 أنواع. أما النوع الأول
النوع الأول هو حرمة الاكتساب بمن؟ بالأعيان النجسة. لذلك قال الأول الاكتساب بالأعيان النجسة. طبعا المقصود من الأعيان النجسة هنا في هذا العنوان النجسة بالذات والنجسة بمن؟ بالعراض. قد واحد يقول شنو الدليل؟ الجواب لأنه بعد ذلك سيستثني بيع الدهن المتنجس، والدهن المتنجس نجس ذاتا أو بالعرض؟ بالعرض. فلكي نصحح هذا الاستثناء نقول المقصود من كلامه هنا هو شنو؟ هو الأعيان النجسة ذاتا أو بالعرض. في هذا النوع وهو الأعيان النجسة المصنف يطرح 8 مسائل، 8 مسائل يتعرض فيها علما إلى بيع الأعيان النجسة، إلى البول والعذرة والمني والدم والميتة والكلب والخنزير أجلكم الله، وهكذا. أول مسألة من المسائل 8 قال: وفيه مسائل 8. الأولى يحرم المعاوضة أو تحرم المعاوضة على بول غير مأكول اللحم بلا خلاف ظاهر لحرمته ونجاسته وعدم الانتفاع به منفعة محللة مقصودة فيما عدا بعض أفراده كبول الإبل الجلالة والموضوعة. هنا نشير إلى أمرين. الأمر الأول أنه كلامنا في هذه المسائل والمكاسب في الحرمة الوضعية لو في الحرمة التكليفية، كلامنا يكون في الحرمة الوضعية، لا علاقة لنا بالحرمة التكليفية. قد نتعرض لها في بعض الموارد، لكن أساس البحث في المكاسب المحرمة هو فساد المعاملة وصحتها، يعني الحرمة الوضعية. لذلك من قال تحرم المعاوضة، فيا حرمة هاي الحرمة الوضعية لا التكليفية؟ الحرمة تكليفية. بالنسبة لهذه المسألة نقول البول على نوعين، نقسمه الأبوال على نوعين. القسم الأول أبوال غير مأكول اللحم، والقسم الثاني أبوال مأكول اللحم. وأبوال مأكول اللحم نقسمها إلى قسمين: أبوال مأكول اللحم غير الإبل ما عدا الإبل، والقسم الثاني أبوال مأكول اللحم الذي هو الإبل، يعني أبوال الإبل. في المسألة الأولى يتعرض علما إلى أبوال غير مأكول اللحم، ويفرع عليها تفريعين. التفريع الأول أبوال الحيوانات المحللة في الأكل ما عدا الإبل، والتفريع الثاني يخصص علما لأبوال الإبل. أما المسألة الأولى اللي هي شنو؟ المعاوضة على أبوال الحيوانات غير المأكولة اللحم، مثل السباع مثلا أو غيرها من الحيوانات المحرمة، فهل المعاوضة حرام أو ليست بحرام؟ يقول الشيخ الأنصاري حرام، ويستدل على الحرمة ب4 أدلة. الدليل الأول هو الإجماع، وأشار إليه بقوله شنو قال؟ بلا خلاف ظاهر. الدليل الأول هو الإجماع، أي أن العلماء أجمعوا على حرمة بيع أبوال غير مأكول اللحم. الدليل الثاني هو حرمته، يعني أبوال غير مأكول اللحم حرام، وإذا كانت حراما فتحرم المعاوضة عليها. وهذا الدليل يتوقف على شنو؟ على إثبات ملازمة بين حرمة الشيء وحرمة المعاوضة عليه. فإذا كان بول مأكول غير
غير مأكول اللحم إذا كان حراما فمتى نقول تحرم المعاوضة عليه؟ إذا قلنا بالملازمة بأن كل ما كان حراما فتحرم المعاوضة عليه. وعندنا هكذا ملازمة أو ليس عندنا؟ توجد هذه الملازمة، نستفيدها من الحديث النبوي المشهور، الحديث الرابع الذي قال، الحديث الرابع شنو قال؟ إن الله إذا حرم شيئا حرم ثمنه. فالحديث النبوي المشهور يجعل ملازمة بين حرمة الشيء وشنو؟ وحرمة بيع وحرمة المعاوضة عليه. فهذه الملازمة منين ناخذها؟ من الرواية، طبعا مع غض النظر عن مناقشتها السندية. الشيخ ما ناقشها سندا، احنا ناقشناها سندا، الشيخ يعتمد عليها. هذا الدليل الثاني، فقال لحرمته. الدليل الثالث ونجاسته. يعني شو يريد يقول الشيخ هنا؟ يقول أبوال أو بول غير مأكول اللحم نجس، وإذا كان نجسا تحرم المعاوضة عليه. فيعني جاب لنا صغرى وكبرى. الصغرى هي شنو؟ نجاسة بول غير مأكول لحم، أن هذا البول نجس. هاي منين نثبتها؟ هاي عندنا أدلة عليها وعندنا إجماع أصلا عليها. زين القضية الثانية أن كل ما كان نجس فتحرم المعاوضة عليه. هاي منين نجيبها القاعدة؟ هذه القاعدة من أين نأتي بها؟ أن كل ما كان نجسا تحرم المعاوضة عليه. هاي منين نجيبها؟ هاي نجيبها من رواية تحف العقول. إذا تراجعون رواية تحف العقول، الإمام في تفسير التجارات في وجوه الحرام شنو قال؟ قال أو شيء من وجوه النجس فهذا كله حرام محرم. يعني شو يريد يقول الإمام؟ أن الذي يكون من النجاسات تجوز المعاوضة عليها أو لا تجوز؟ لا تجوز المعاوضة عليه. فالملازمة بين نجاسة الشيء وحرمة المعاوضة عليه من أين نأخذها؟ من رواية تحف العقول. هذا الدليل الثالث. الدليل الرابع والأخير هو شنو؟ هو عدم الانتفاع به بدعوى أن بول غير مأكول اللحم لا منفعة فيه، وإذا كان لا منفعة فيه فتحرم المعاوضة عليه. قد واحد يستشكل أو يسأل ما هي هذه الملازمة بين لا منفعة فيه وبين حرمة المعاوضة عليه؟ هاي الملازمة منين نجيبها؟ هاي الملازمة منين نجيبها؟ الجواب لأن ما لا منفعة فيه له مالية أو ليس له مالية؟ ليس له مالية، لا يعتبر مالا في نظر العقلاء. وإذا كان لا يعتبر مالا في نظر العقلاء فالعقلاء يوقعون المعاوضة عليها أو لا يوقعونها؟ لا يوقعون، ولو أوقعوها فهي باطلة، لأن المعاوضة مشروطة بالمالية. أصلا البيع هو شنو معنى؟ أنا سيلك البيع شنو معنى؟ مبادلة مال بمال، مبادلة مال بمال، مو مبادلة مال بلا شيء. الذي لا منفعة فيه لا شيء، لا مالية لا، فلا يصدق عليه أنه معاوضة، فالمعاوضة عليه باطلة، لأن المعاوضة مشروطة بالمالية. هذه هي الأدلة الأربعة التي يذكرها الشيخ لحرمة بيع بول غير مأكول اللحم. أما مناقشة الأدلة فنناقش واحدا أو اثنين والبقية نتركها. أما الدليل الأول اللي هو شنو الدليل الأول؟ الإجماع. فمن الواضح أنه لا يمكن الاعتماد عليه. ليش لا يمكن الاعتماد عليه؟ لأنه إما مدركي أو محتمل
المدرك، لأن العلماء لم يفتوا بالنجاسة تعبدا، لا، لوجود روايات أو أدلة، فعلينا أن نبحث عن أدلتهم، إن قبلناها فبها ونعمت، إن لم نقبلها فلا نأخذ بها. فهذا إجماع مدركي أو محتمل المدرك وهو ليس بحجة. أما الدليل الثاني اللي هو شنو قال؟ بحرمته، وأكو ملازمة بين حرمة الشيء وبين شنو؟ فساد المعاوضة عليه. هاي الملازمة منين أخذناها؟ أخذناها من الحديث النبوي الشريف، ولكن نقول الحديث النبوي الشريف كم احتمال به في الحرمة التي ذكرناها في الحديث النبوي الشريف؟ قلنا كم احتمال؟ 3 احتمالات. الاحتمال الأول أن يكون المراد من الحرمة يا حرمة جميع المنافع، أي أن الشيء إذا حرم بجميع منافعه الظاهرة والنادرة ذلك الشيء تحرم المعاوضة عليه. والاستدلال بالحديث بناء على هذا الاحتمال يتوقف على شنو؟ يتوقف على شنو في موردنا؟ يتوقف على إثبات بأن أبوال غير مأكول اللحم قد حرمت بجميع منافعها، لأن الحديث شو يقول لك؟ إذا حرم بجميع منافعه تحرم المعاوضة عليه، صح لو لا؟ فإذا أردنا أن نستدل به في المقام علينا أن نثبت أن أبوال غير مأكول اللحم لا منفعة فيها حتى نحقق الصغرى للحديث، فنقول تحرم المعاوضة. وهذا يمكن إثباته أو لا يمكن إثباته؟ وهذا لا يمكن إثباته، لا يلتزم به فقيه من الفقهاء. كيف نثبت بأن أبوال غير مأكول اللحم يحرم منافعها الظاهرة والنادرة حتى في حالة الاضطرار مثلا؟ هذا لا يلتزم به أحد. إذن على الاحتمال الأول يمكن الاستدلال بالحديث أو لا يمكن؟ زين، على الاحتمال الثاني، الاحتمال الثاني شو يقول؟ يقول إن يعني حديث يريد يسوي معادلة، إن الشيء إذا حرم الشارع منافعه الظاهرة حرم المعاوضة عليه. إذا كان هذا المقصود فتطبيقه في المقام يتوقف على شنو؟ يتوقف على أمرين، يتوقف على إثبات بأن الشرب لأبوال غير مأكول اللحم هو المنفعة الظاهرة لذلك البول. هذا أولا، نقول الشرب هو المنفعة الظاهرة. وثانيا أن الشارع حرم ذلك الشرب الذي هو المنفعة الظاهرة. إذن وهل يمكن إثبات ذلك أو لا يمكن؟ المنفعة الظاهرة للأبوال من الحيوانات غير مأكولة اللحم، المنفعة الظاهرة هي شربها. يمكن إثبات ذلك أو لا يمكن؟ لا يمكن. قالوا أبوالها كأرواتها، فكما أن الروث المنفعة الظاهرة ليس هو الأكل، ليست هي الأكل، فكذلك من البول المنفعة الظاهرة هي شنو؟ ليست هي الشرب. حتى تقولون الشارع حرم الشرب فحرم المنفعة الظاهرة فحرمت المعاوضة عليه. إذن بناء على الاحتمال الثاني يصح الاستدلال أو لا يصح؟ أم لا يصح الاستدلال؟ بناء على الاحتمال الثالث اللي هو شنو الاحتمال الثالث؟ أن الشيء إذا حرمت ولو منفعته النادرة تحرم المعاوضة عليه. هذا الاحتمال الثالث ايش قلنا به؟ قلنا لا يمكن الالتزام به اطلاقا. لا يمكن أن نلتزم بأن الشيء إذا كانت فيه منفعة نادرة محرمة تحرم المعاوضة عليه، وإلا يلزم حرمة جميع الأشياء. فالاحتمال الثالث أيضا ساقط. إذن يمكن الاستدلال بالحديث أو لا يمكن الاستدلال بالحديث؟ لا يمكن الاستدلال بالحديث. وأخيرا أن غاية ما تدل عليه الملازمة أن الشيء إذا حرم بيعه تكليفا،
وليس وضعا، ونحن نتكلم في الحرمة الوضعية. يعني حتى لو سلمنا بأن الحديث على أحد الاحتمالات يصلح للاستدلال، لكنه يصلح للاستدلال لإثبات يا حرمة ملازمة بين حرمة الشيء وبين حرمة المعاوضة عليه تكليفا، لا حرمة المعاوضة عليه وضعا، لأن الملازمة بين حرمة المعاوضة وحرمة الشيء هي تكليفية وليست وضعية. تتمة الكلام تأتي، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. طبعا بالنسبة أكو ملاحظة أخيرة أشير لها، صلواتكم تدل على أنه تعبتم من الدرس. يعني المكاسب المحرمة مهمة جدا للطالب، يعني تركز ذهنيتك الاستنباطية، يعني إعداد حقيقي، مو إعداد، دورة حقيقية في البحث الخارج. لذلك ينبغي الاهتمام بها اهتمام دقيق، يعني تركيبة ذهنيتك الفقهية تتركب في مرحلة المكاسب. في اللمعة عادة لا توجد استدلالات دقيقة ولا أخذ وعطاء صدره، إذن تركيبة الذهنية الفقهية للطالب هي وين تكون؟ في المكاسب. لذلك ينبغي أن لا نشربت المطالب، يعني نمشي، لا، لذلك ينبغي أن تراجعون المطالب وتحضرون، وندقق احنا بالمطالب حسب ما يقتضيه الوقت، يعني لا إفراط ولا تفريط.